شو؟ بفتح البيت عيونك. شو هدول عم يعملوا لك الهبلان؟ هبلان. بتعرف شو يعني اهبال؟ بتعرف شو يعني؟ Ja, ich weiß, was Idiot bedeutet. Du fetter Junge. Fetzer. ما بعرف 56 قديش الساعة؟ شوف كاتبين 56 قديش هلا الساعة؟ 3 3 54. نبيلو هلا كمان دقيقتين. Ich hab die rausgeschissen, Heilige Scheiße. Ich scheiße jeden Ra. Ah, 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 ah. Ich scheiße jeden Ra. Ah, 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 ah. Ich scheiße, ich scheiße. Ich scheiße jeden Raus. Ach du heilige Scheiße. هاي هبلة ليش طالع لك غازي؟ بابا fitness. إذا ما بدك تروح وتدفع fitness عندك هون. وتدفع مصاري لل fitness. ولا تدفع مصاري تربط. حمود أنا شلون تفكر؟ بشو؟ بشو؟ بعرف بالمسبح 3 مرات لازم أجي عليه وأقول اسمه مشان يفهمني. مشان يفهمك؟ ليش ما كان عم يفهم عليك؟ لا يطلع عليك؟ لا مشان يلاقيك؟ ايه. ليش وين بيكون عم يطلع هو؟